المستر احمد جاله التهاب رئوي ومع الوقت ما خفش، اتحجز في المستشفى وبرضه ما خفش، واهله بيسالوا بيقولوا يا دكتور ليه الالتهاب الرئوي ما خفش؟ قلت لهم يا جماعه الالتهاب الرئوي ما خفش في اسباب عندنا للتريتمنت فيلير او فشل العلاج في الالتهاب الرئوي. اول حاجه بعض الناس بيستجيبوا ببطء للعلاج زي الناس الكبيره في السن، فديت صفه في الشخص، يعني الشخص نفسه بيستجيب للعلاج ببطء. تاني حاجة التشخيص مش صح، يعني الشخص ده مش شخص غلط، ممكن يكون عنده مثلا جلطة رئوية أو ورم في الرئة أو مية على الرئة بسبب فشل عضلة القلب أو تمدد شعبي أو إيزينوفيليك نيمونيا، يعني التهاب رئوي بسبب الإيزينوفيل مش بسبب ميكروب، أو المريض ده شرقان في حاجة زي فورين بادي اسبيريشن. دي كلها تشخيصات خاطئة للنيمونيا، بتتشخص كأنها التهاب رئوي وهي مش التهاب رئوي. ثالث سبب ممكن يكون حصل secondary complication أو أعراض جانبية لهذا المرض حصلت منه زي مية على الرئة أو صديد على الرئة بنسميه pleural effusion أو إمبايما. ممكن يحصل برضو أبسس أو خراج على الرئة ودي أكتر مع الاستاف. وممكن يحصل ARDS اللي هو التهاب شديد في كل الرئة بنسميه diffuse alveolar damage اللي هو داد يعني. وممكن برضو من الأعراض الجانبية يحصل تسمم دموي من الميكروب الموجود في الرئة ينتشر للدم، أو التهاب في عضو آخر زي القلب أو الكلى أو الكبد أو أي عضو آخر، أو فشل بقى في أي عضو من أعضاء الجسم زي فشل في القلب أو فشل في الكلى. رابع سبب لفشل علاج النمونيا أو الالتهاب الرئوي ممكن يكون العلاج مش صح، يعني العلاج اللي بناخده مش متناسب مع الميكروب الموجود، وفي الوقت ده بنراجع الجرعة وبنراجع طريقة الأخذ، يعني لو مكتوبة بالفم بناخدها بالفم، يعني لو مكتوبة بالوريد ناخدها بالوريد. ونراجع الكومبلاينس، يعني المريض بياخدها فعلا ولا بيرميها أو ما بياخدهاش أو ما بيقدرش يبلعها بعض الأحيان أو بتفضل في بقه أو معدته ما بتمتصش كويس. السبب الخامس والأخير الشخص ممكن يكون عنده مشكلة في مناعته، يعني عنده HIV إيدز مثلا، أو عنده أي مرض مزمن مقلل مناعته، أو ماشي على كورتيزون أو ماشي على أدوية بيولوجية أو أدوية بتنقص المناعة، فمش قادر يستجيب الجسم كويس لهذا الميكروب مع المضاد الحيوي، يعني باخد المضاد الحيوي عشان يساعده ولكن هو الجسم مقتول مش قادر يحارب هذا الميكروب. دي الاسباب اللي ممكن تخلي الشخص عنده التهاب رئوي مش قادرين نعالجه. فلو عندك التهاب رئوي مطول لازم تروح للدكتور عشان يكتشف ايه السبب اللي خليه مطول ويعالجه بناء على هذا السبب اللي اكتشفه. والسلام عليكم.